اليوم غادي نشوف واحد الدرس جديد ديما في السلسله ديال كوفاديس 10 بلس 1 10.1. هذا الدرس غادي يكون ان شاء الله حول الكالكول دو كوباتور. دونك اون فا فوار كومون فير الكالكول ديال لي طرافو تيراسمون ديبلي رومبلي. كنت ديجا درت واحد الدرس بوبليتو في اليوتيوب اللي كان حول كومون فير لا كونسيبسيون دان بروجي دو فواري سو كوفاديس. في الاول ما كنتش نشرح بلا فوا بلا ناراسيون. اليوم طالبوني مجموعه من الاصدقاء انني او ميم طون نحاول نشرح في لي فيديو ديالي. بالنسبه للاخوه اللي بغاو يتبعوا معنا لا فورماسيون، كنطلب منهم يحاولوا يتيليشارجيو داك لي فيشي دو باز اللي غادي نخدموا عليهم. هذا هو لو لين cadbtp.blogspot.com. غادي تلقاو ان شاء الله لي فيشي دو باز ديال الكالكول ديال هاد لا فورماسيون في لا بروميير باج. اذا نبداو على بركه الله. قبل داكشي بغيت نذكركم بان هاد لي فيديو اللي كندير هما سون دي فيديو بازيك ديستيني جينيرالمون ان بوبليك ديبيوتون، حيت غادي نشوفوا لي شوز دو ا ا زد. دونك اون فا كومونسي باغ ما نمشيش ديريكتومون لابليكاسيون سور لوجيسيال، باسكو il y a des gens اللي كيبغيو عارفين شنو هي لا كوباتور، عارفين شنو هو بروجي لينيير، عارفين يعني كيبغيو ديريكتومون يشوفوا لابليكاسيون سور لو لوجيسيال. تنقول لهم بان هذا الفيديو غادي نشوفوا لي شوز دو ا زد، يعني غادي نعاودوا نتذكروا لا تيوري دو لا شوز، غادي نشوفوا لي ميثود دو كالكول، غادي نشوفوا سكو سا فو دير اون كوباتور، شنو هي لا ميثود لينيير، شنو هي لا ميثود جولدن. يعني دونك بالنسبه للناس اللي فاهمين هذا الشيء يمشيو ديريكتومون لابليكاسيون سور لي لوجيسيال. سينون بالنسبه لي جون ديبيتون انا كنصحهم بانهم ما ينقزوش لي زيتاب، نمشيو ايتاب باغ ايتاب. غادي نكون ممل بيان سور، ولاني غادي نحاول نوصل لكم الميساج باحسن طريقه ان شاء الله. نبداو quelques définitions de base. Alors terrassement هو tout simplement الكالكول ديال الموفمون دو تير. الموفمون دو تير ça veut dire ديبلي والرومبلي. فاش كيكون عندنا واحد البروجي اكس كيكون عندنا واحد الموفمون دو تير سوا اون ديبلي سوا اون رومبلي. دونك tout simplement الكالكول ديال الكوباتور هي الكالكول ديال داك الديبلي وديال داك الرومبلي. Alors فوقاش كنحتاجوا هذا الكالكول ديال الكوباتور؟ sur plusieurs niveaux. soit des projets linéaires. فاش كنقول بروجي لينيير سي ان بروجي كي سوي واحد لاكسون بلون، واحد البروفيل نون سولون ان بروفيل تيب اكزاكت. باغ اكزومبل روت، فواري، بيست، فوا فيري، كانو اتسيتيرا. اولا دي بروجي دو باسان، اولا دي ستوك دو كالكول ستوك دو ماتيريو. باغ اكزومبل واحد لونتربريز اللي عندها واحد ستوك ديال الماتيريو ديالها دون فاسون hebdomadaire ولا منسويل، كتحتاج انها تعرف لا بروفيزيون لا سيتوياسيون ديال لابروفيزيونمون ديالها او ماتيريو. Alors à ce niveau-là, on est amené à faire un calcul du cubature. Ou là, une décharge publique. يعني باش نعرفوا لا كونتيتي ديال لي ديشي في واحد لا ديشارج بوبليك نقدروا نديروا واحد الكالكول دو كوباتور. دونك بالنسبه لا ميثود دو كالكول سي لا ميم، يعني فيما كيكون ديبلي والرومبلي دونك لا ميثود دو كالكول سي سوا ان بروجي لينيير سوا ان بروجي كوم باس اتسيتيرا. دونك سي لي ميم ميثود دو كالكول. الوغ نبداو على بركه الله. دونك اول حاجه اللي غادي نشوفوه هما لي فيشي دو باز. لي فيشي دو باز كما قلت الناس اللي بغاو يتبعوا معايا في لا فيديو يقدروا يتيليشارجيو هاد لي فيشي دو باز من البلوغ اللي عطيتكم ديجا اللين ديالو. الوغ انا عندنا كوم الوغ بيست دوني دو باز. دونك كوم دوني دو باز غادي نحتاجو لوفي تيرا ناتوريل، يعني داك البروجي واش بروجي روتي ولا باسان ولا هادي غادي نحتاجو اول حاجه داك لوفي افون تيراسمون. نقدروا نسميوه لوفي تيرا ناتوريل ولا لوفي افون تيراسمون. دونك ديما لوفي كما كتعرفوا راه 4 كولون جينيرالمون او لا تيكونوا نورمالمون 5 كولون. لا بروميير كولون هي ديال الماتريكول اكس واي زد، وبعض المرات كيكون هنايا الكود. حنا ما جينيرالمون ما غاديش نحتاجوا هاد الكوديفيكاسيون. الوغ اللي غادي نحتاجو هو اكس واي و زد، هذا هو التي ان. دونك توجور انا الحاجه اللي نبغي ننصحكم بها بالنسبه لان فيشي سورتو تيرا ناتوريل، خصكم ديما تسميو الماتريكول سولون الفيشي فاش غادي نحتاجوه. بالنسبه لهذا التيرا ناتوريل خصنا نسميو هذيك الماتريكول ديما تكون تي ان، باش نبداو الخدمه، ويعني من بعد واحد المده نقدروا نعاودوا نرجعوا داك الخدمه ديالنا. ولا ما كانش هنا التي ان ما غاديش نعرف واش تي ان واش البروجي تيراسي واش يعني لوفي ديال بروميي دي كونت ديال دوزيام دي كونت. سي بور سيت ريزون يعني ديما الماتريكول الي تري امبورطون، ديما سميو الحاجه بسميتها.
الوغ بوغ لو فيشي ابخي تيراسمون يعني من بعد ما كنديروا لي طرافو كنعيطوا عاوتاني للطوبوغراف وكاين لو فينا تيدير واحد لوفي عاوتاني وكنسميو ابري يعني شاكان ا سا ميثود دو ترافاي. انا كنفضل لا نومونكلاتور ديالي هي توجور تيران ناتوريل كنسمي الماتريكول تي ان و ابري تيراسمون لوفي ابري تيراسمون كنسميه ابري ابي. بعض المرات واخا يعطيني الطوبوغراف عنده واحد الماتريكول ديالو اكس كيسميها شي حاجه اللي بغا انا كنعاود غير ماتريكولي هاد لي بوين. هادو سو سون دي شوز سامبل يعني نقدروا نقزوهم ولكن انا كنركز عليهم حيت هما اللي ils ont un rôle très important malgré leur simplicité ils sont très importants. alors toujours عندنا après الماتريكول x y z وغادي نحتاجوا الفيشي ديال ليتود. بالنسبه حنا هاد لا بروميير فورماسيون غادي نديروا الكالكول ديال الكوباتور بالنسبه لان بروجي روتي. غادي ناخذوا واحد البيست اللي كنت ديجا خدمت عليها دونك غادي نديروا اكزومبل ومن بعد ان شاء الله غادي نديروا ليكزومبل ديال كالكول الكوباتور بالنسبه لان باسان ولا اون ديشارج ولا اللي بغيتو ان شاء الله. دونك هاد الفيشي ديال ليتود فاش غادي نحتاجوا الفيشي ديال ليتود؟ غنحتاجوا الفيشي ديال ليتود تو سامبلومون باش ناخذوا لاكس اون بلون. لاكس اون بلون دابا غادي نطرح يعني نحطكم في واحد لا سيتوياسيون. نفترضوا بان اون انتربريز كان عندها هذا البروجي هذا. دابا هذا الفيشي ديال البيري ديتود خدمات لي طرافو تيراسمون من البروفيل 1 حتى هذا اللي بالخضر حتى البروفيل 78. دونك من بعد بغات تدفع واحد ديكونت يعني باش تدفع الديكونت خصها تكالكولي هاد لا كوباتور. دونك غادي نديرو حنا الخدمه ديالنا وعلى الكالكول تيراسمون غادي نديرو على هاد لو ترونسون. الوغ الفيشي ديال ليتود علاش مهم؟ تو سامبلومون باش ناخذوا منه هاد لاكسون بلون حيت هاد لاكسون بلون ولي بروفيل اون ترافير حيت هاد لاكسون بلون هاد لي بروفيل هما اللي درنا عليهم لي طرافو وهما اللي غادي نديرو عليهم الكالكول. Alors, on va commencer par créer un nouveau fichier vierge, bien sûr, AutoCAD. Donc, on a donc je vais tout simplement faire un AutoCAD 2009. Donc, AutoCAD 2009. خدمت بالكوفاديس 10.1 حيت هو لا فيرسيون اللي موجوده واللي كيخدموا بها كاع الناس تقريبا. داكشي علاش j'ai choisi de travailler avec cette version de Covadis. Alors fichier, on va enregistrer un nouveau fichier. Ce sont des éléments de base. On va voir les choses d'une façon complète. Alors نمشيو للدوسي ديالنا كوفاتور بيست données de base. ونسميو هذا كوباتور نديرو مثلا سيتوياسيون 1 اس 1 ديال لا سيتوياسيون حيت ان سول ترونسون اللي خدمنا نسميه كوباتور ديال سيتوياسيون 1. الوغ اونجستري دونك اون فا فوار دونك هو الفيشي ديالنا كوباتور اس 1. الوغ اول حاجه شنو غنديرو؟ غادي نحلو داك الفيشي ديال ليتود. ها هو كنا ديجا حليناه لي فيشي ديال ليتود. غادي نهزو هاد لاكسون بلون وهاد البروفيل اون ترافير ونلوحوهم في البروجي في الفيشي فيرج اللي كرينا. الوغ انا غادي نحاول نطفي هاد لي كالك ديال لي بوين ناتوريل. دونك كيما شفتوا دونك هادو اللي غادي نحتاجو. نزيد نطفي هادو. غادي نحتاجو هاد لاكس وهاد لي بروفيل. اش غادي نديرو غنسيليكسيونيو ونجيو لهنا اديسيون كوبيي. داكوغ نمشيو الفيشي فيرج ديالنا هذا اللي كريناه وسميناه كوباتور ديال لا سيتوياسيون 1 ونجيو نديرو اديسيون كولي فيغ لي كوردوني دوريجين. نجيو للزوم ونديرو زوم ايتوندو. ها هو دابا تكوبيا لينا في كوباتور اس 1. يعني افون دو كومونسي دو ترافايي غادي نفيريفيو بعدا واش الكالاج سولون اكس و واي مالغري حنا درنا هاد لا ميثود يعني هادي فاش كدير كولي فيغ لي كوردوني دوريجين كتحطك اكزاكتومون في لي كوردوني ديال لوريجين ديال الفيشي دوريجين. ولكن حنا غادي نعاودو نزيدو نفيريفيو واش اكزاكتومون هاد اكس و واي ديال البروفيل 1 ديال لاكس البروفيل 1 واش هو لو ميم كو الفيشي دو باز. غادي نجيو لهنا هاد الفيشي دو بيرو ديتود ونديرو كوفاديس دو دي بوين توبوغرافيك ونزيد ماشي بوين توبوغرافيك كنديرو كوفاديس دو دي كوتاسيون اي ديفيزيون ونديرو كوتاسيون دو كوردوني اكس واي زد نديرو اوكي. غادي نمشيو هاد البوين هذا
خذوا l'axe ديال البروفيل 1 ونشوفوا les coordonnées ديالو. Donc les coordonnées 129 851,50x وعندنا 88 120,01 ديال y. Donc on va voir واش هما les mêmes ولا لا. نديروا لهادي on va نشدوا هادي نديروا ليها édition non pas imprimer. Donc édition copier نمشيو للفيشي ديالنا نجيو هنا ونديرو édition coller vers le coordonnées d'origine وكتشوف هنا كيعطيك اكزاكتومون لاكس. دونك هذا الكالاج راه مزيان. بور انكور ريفيريفيي نقدروا نجيو عاوتاني نديرو كوتاسيون ديفيزيون كوتاسيون دو كوردوني ونجيو عاوتاني في هذا البوان ديالنا اللي درنا في الفيشي فيرج ونجيو نفيريفيو مع هذا. الوغ 129 851 88 120 دونك لو ميم. سا فو دير كو هذا الفيشي كو الكالاج. علاش هذا البوان مهم؟ حيت الا كان واحد كان غير ان بتي ديكالاج غير بواحد المتر ولا 20 سنتيم ولا 10 سنتيم دونك il va influencer الكالكول دو كوباتور. فاش تمشي دير المتر دوفراج غادي ريفوزي لك داك الخدمه ديالك. الوغ il faut toujours vérifier واش الكالاج il est bon. دونك هنا فيريفينا دونك الكالاج il est bon. Alors l'étape qui vient après, donc on va essayer d'appeler les fichiers de points. Donc on va aller dans Covadis, point topographique, chargement de semis. اول حاجه كنقلبوا على الدوسي اللي درنا فيه لي بوين توبوغرافيك. دونك ديسك دور تاتاتات كوفاديس كوباتور بيست بلا بلا. الوغ هذا هو تيرا ناتوريل اوفغيغ. دونك كنشوفوا دونك فوالا هذا هو الفيشي ديالنا. دونك اون فا ديفيني لو بلوك توبوغرافيك. دونك يعني par habitude يعني chacun sa méthode de travail mais pour moi جو غارد توجور داك لو نو اللي كيعطي داك المونكلاتور اللي كيعطيها الكوفاديس بار ديفو كنزيد ليها السوتيري او نون ديال الفيشي اللي بغيت. مثلا هنايا كنزيد هادي وكندير تي ان. بون البلوك تي ان الكالك تي ان الماتريكول غادي يكونوا تي ان في الكالك تي ان اتسيتيرا لالتيتود توبو الت تي ان. الكود هنا بويسك الفيشي دو باز ديالنا ما فيش الكود وما غاديش نحتاجو دونك سي با لا بين. سينون الا كان الفيشي ديال لوفي فيه الكود غادي يمكن نديرو كريي ان اتريبي ونعطيو حتى هو نزيدو مثلا هنايا نديرو كذا نديرو تي ان وغادي يعطيك لي بوين لي كودي. الوغ هنا ما غاديش نحتاجو لي كود نحيدو هادي اون فا ديزاكتيفي داك لا كرياسيون دو لاتريبي دونك نخليو غير الماتريكول تي ان. بالنسبه للديامتر دو بوين خليوه 1 ملم باش يكون كاين اللي هو بار ديفو كيكون 0 ملم ولا اللي كيكون انفيزيبل. الوغ ديروه 1 ملم باش يبان لكم. بالنسبه للكولور يعني باغ ابيتود انا تناخذ يعني تيرا ناتوريل تندير لو فير يعني داك البوين ديال التيرا ناتوريل غادي يكون عندنا بالخضر. الوغ نفيريفي هادي كنخليو هادشي باغ ديفو تيرميني enregistré oui. Alors اوكي تيرميني. غادي نجيو هادي ان بوين كي تري امبورطون يعني الناس اللي عاد غادي انستاليو الكوفاديس ديما كيكون بار ديفو دو دي. يعني فاش كتعيط الفيشي دو بوين كتكون هادي بار ديفو دو دي. الوغ ديروها 3 دي. هذا اليمون امبورطون حيت الا خليتوها دو دي ما غاديش يعيط لي زد غادي ياخذ غير لي زيكس يغريك. الوغ حنا بالنسبه للكالكول ديالنا غادي نحتاجو اكس يغريك و زد دونك غادي ديرو دو دي. هنا بالنسبه للنوفو راديكال غادي تحيدوا هادي حيت ديجا حنا لي بوين ديالنا سميناهم تي ان. فوقاش كتحتاج هاد النوفو راديكال؟ الا كان عندك مثلا انت الفيشي دو بوين ديال تيرا ناتوريل مسمي بواحد الاسم واحد اخر مثلا نسميه هو بوين اكس ولا شي حاجه انت بغيتي هذاك الراديكال يتحول تي ان دونك تو سامبلومون فاش كتعيط لي بوين كدير هنا تي ان مثلا وكي يعني لي بوين فاش كيعيط لهم كيبدلوهم داك الراديكال وكيرجعوا تي ان. دونك حنا ديجا تي ان دونك هذه غادي نحيدوها غادي نديرو اوكي. Alors, comme vous voyez, هاو كيعطينا لو في تي ان من البدايه ديال البروجي حتى الفان ديال البروجي ديالنا. ولكن حنا بالنسبه لنا الكالكول اللي غادي نديرو غير على الترونسون اللي قلت بان الشركه خدماتو وبغات تدفع الديكونت بالنسبه لا سيتوياسيون 1. دونك هو هذا كما قلت ها هو التي ان ها الماتريكول ديالو ها لاكوت ديالو وهذاك البوين ديالها هو لو بوين راه الديامتر ديالو 1 ملم وبلا كولور فيرت. On va essayer d'appeler le fichier ديال les points topographiques après terrassement avec la même procédure. Mais قبل غادي نحيدو نطفيو هذا الكالك ديال les points T1. Donc là de la même façon point topographique chargement de semis نمشيو لهذا après donc هذا هو الفيشي après terrassement نشوفو فوالا هو هذا مزيان.
غادي نديرو هاد ديفينيسيون ديال البلوك توبون غادي نسميو ابري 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 ماتريكول ابري. الكود ما عندناش نخليو 1 ملم. ولا كولور اون فا شوازيغ روج. في الاول بوغ التيران ناتورال درنا بالخضر و تيران ابري تراسمون درناه بالاحمر. دونك تيرميني وي. toujours vérifier si واش هاد الانسيغ لو سومي بوين اون 3 دي سينون خصكم ديروها في 3 دي. الوغ كلشي مزيان اوكي كومبليتي. تيقول لك واش لا ليست دي بوين ني با فيد يعني ديجا الى اون ميموار واحد nombre de points topographiques. Donc on va cliquer sur compléter. Alors ها هما البوان ديالنا عيطنا ليهم. دونك كما كتلاحظوا فوالا الماتريكول هاد البوان الي اون روج. دونك نشعلوا الكالك الاخر ديال لي بوين تيران ناتورال. دونك فوالا vous voyez la différence entre هما لو بوين تي ان بالماتريكول ديالهم وبهاد لو بوين الي اون فير و لي بوين ابري تيراسمون بالماتريكول ديالهم و لو بوين اون روج. دونك دابا غادي نطفيو لي كالك كلهم. نطفيو لي كالك ديال لي تيران ناتورال pour alléger le dessin. Voilà. Alors maintenant, on va essayer de calculer le modèle numérique de terrain. Qu'est-ce que ça veut dire modèle numérique de terrain? C'est tout simplement le logiciel, il essaie de faire une certaine triangulation les points topographiques pour créer une surface qui représente les terrains naturels. Alors, on va code 3D, calcul des mintés, calcul des dessins des mintés. Alors, أول حاجة نسيلكسيونيو الكالك اللي فيه لي بوين. دابا يعني غادي on va créer deux modèles numériques de terrain, modèle numérique de terrain avant terrassement et après terrassement. نبداو avant terrassement, c'est-à-dire terrain naturel. OK? On va sélectionner, on va cocher juste les points à prendre en considération dans le calcul, ce sont les points terrain naturel. Donc هنا اللوجيسيال كيقول لنا بان عندنا 1524 بوين. هنا كاين الفلتراج بارامتريك سي ان ليليمون تري امبورطون. غادي نخليه دابا décoché pour voir son utilité. Alors ignorer les points doubles, هذا عاوتاني c'est un élément important. Donc généralement on peut jamais avoir, يعني on peut avoir parfois pour des projets spéciaux des points avec une cote nulle, c'est-à-dire cote égale à 0. Surtout بالنسبه للناس اللي كيخدموا في دي زوفراج ماريتيم ولا واحد الطريق ولا بيست اللي قريبه من النيفو د لا مير. Sinon pour les autres projets, généralement on ne peut pas avoir des points nuls. C'est pour cette raison que vaut mieux laisser cette case cochée pour que le logiciel ignore tous les points nuls. Sinon il a خلينا décoché وكان عندنا واحد le point nul, هذاك l'élément qui va être calculé et il va pas présenter la réalité, donc il va fausser le calcul. حنا عندنا بالنسبه للوكا ديالنا دونك الا جينا نشوفوا هنايا عندنا لا كوت يعني كتوصل ل 584. دونك اون بو با فوار واحد البوين عنده لا كوت ديال زيرو. دونك سينو الا كنا خدامين قريب للبحر ولا ان بروجي ماريتيم ولا شي حاجه دونك نقدروا نلقاو واحد البوين اللي قريب ل 0 0.4 اكسيتيرا. ولكن تو لي بوين ils doivent avoir la même grandeur plus ou moins. Donc là c'est à l'entour de 580. Donc on va distraiter, calcul des mintés, calculer des dessins des mintés. Donc on va laisser ignorer les points d'altitude nuls. On cocher. Monsieur configuration générale. Donc dans la configuration, donc on va voir, je pense, 3 éléments. La nomination le calque. Donc il va créer un calque. Le préfixe dialo, انا par habitude كندير البريفيكس سميه ديال الموديل نيميريك اللي غادي يكري واش تي ان واش ابري واش سيتوياسيون 2 واش ديكونت 2 وكنزيد له هذا السوتيري و ابري لو لوجيسيال غادي يزيد لنا ام ان تي باغ ديفو. من بعد هو غادي الكالك اللي غادي يكري غادي يزيد ليه هذا ام ان تي. دونك غادي نمسحوها. Pour les éléments à dessiner, on va dessiner le périmètre en 3D. نقدروا نحتاجوا triangulation bien sûr. لو سوكل ما غاديش نحتاجوه جينيرالمون ما كنحتاجوش لي سوكل. الوغ البيريمتر والكونتور يعني البيريمتر نخليوه يكون مثلا نديروا البيريمتر بالسيون مثلا ونديسينيو. هنا كيقول لك البيريمتر واش بغيتي ديسيني اون 2 دي ولا 3 دي. نخليوه حنا اون 3 دي. بالنسبه لي فاس غادي نديرهم بالخضر. بالنسبه للموديل نيميريك تيران ديال التيران ناتورال تنديرهم انا بالخضر. دونك اوكي. دونك كما قلت نخليو هذه ديكوشي باش نشوفوا لامبورطونس ديالها. الوغ اوكي. هنا كيعطيك واحد سيرتان ريزومي ديال داك الفيشي دو بوين. كيقول لك بان عندك
1524 points à l'altitude minimale, à l'altitude maximale. Alors, pour garder les informations, nous créer un fichier, on نسميوه شي حاجه مثلا نخليوه par défaut السميه ديالو نديرو enregistrer existe déjà واخا دونك فوالا كيعطيك واحد الريزومي ديال جينيرالمون ما غاديش تحتاجو يعني ما جينيرالمون هاد لي ريزولطات شارجمون دو بوين ما كنحتاجهمش دونك نديرو كالكولي فوالا. Alors, comme vous voyez, par triangulation entre les points, le logiciel a créé un modèle numérique de terrain qui représente plus ou moins la réalité. ولكن le problème c'est que هذاك l'élément اللي خليت هذاك filtrage planimétrique اللي خليته décoché, donc ici le logiciel il a fait une interpolation entre هذا le point ou هذا le point et il a créé une surface qui ne représente pas la réalité. يعني pour que cette surface présente la réalité, on doit lever plusieurs points ici. هنا le logiciel جا ودار triangulation بين هذا le point وهذا le point où il a créé une surface. Donc, la surface, puisqu'il ne représente pas la réalité, donc il va fausser l'erreur. Donc, on doit la supprimer. Donc, la même chose ici, quand la surface, les zaïda. Alors, la même chose ici, on va pas, le projet de 20 km, 30 km, on ne va pas s'amuser à nettoyer le modèle numérique terrain partie par partie, donc il va prendre du temps. C'est pour cela que le filtrage planimétrique est important. Donc, on va voir comment délimiter la zone de calcul afin d'éviter de créer des éléments de terrain qui ne représentent pas la réalité. Alors, أول حاجة نديرو on va supprimer هاد les calques باش نمسحوهم غنمشيو كوفاديس إديسيون calque effacer plusieurs calques نمسحو هاد الكالك ديال هاد التيران. دونك كما قلت لكم قبيله شوف الكوفاديس هنا il a créé الموديل نيميريك تيران بداك البريفيكس اللي عطيته تي ان وكيزيد له هاد ام ان تي وهنا تي ان وكيزيد له بريمتر باش مزيان هاد باش لامبورطونس ديال هاد لو بريفيكس هي فاش كيكونوا عندك واحد 10 ديال لي مين تي ولا واحد 6 ديال لي زيمين تي الا ما حددتي لهمش واحد نومونكلاتور اكزاكت دونك من بعد غادي تخربق ما غاديش تعرف فينا هو تي ان ناتوريل من تي ان ابري تيراسمون من تي ان ديال ديكونت 1 ايتترا. دونك دابا غادي نمسحوهم اون فا كوشي هاد لي دو كالك اوكي دونك ها هو افاسانا لي كالك مي لو بروبليم سي كو مازال هاد لي الى افاسي لو كونتوني ديال لي كالك ولكن ما مسحش لي كالك. دونك باش نمسحو هاد لي دو كالك فيد غادي نجيو هنا كوفاديس édition purger tout ce qui est possible. Donc tout ce qui est vide, il doit le purger afin d'alléger le dessin d'Yanna. Donc le calque TN il a été supprimé. Donc on va créer un autre modèle numérique de terrain, mais cette fois-ci tout en cochant l'élément du filtrage planimétrique. Alors on va recréer le modèle numérique de terrain, mais cette fois-ci avec la limitation de la zone de calcul. Alors on va créer un polyline comme limite. Donc il y a deux petites astuces pour un bon dessin de notre limite. La première c'est de faire un accrochage central sur les points. Donc on va aller dans accrochage des objets, paramètres, et essayer de tout effacer et de sélectionner juste le centre. Donc on va le centre, ok. Donc فاش كنقربوا البوان لاحظوا فاش كنقربوا البوان كيعطينا جوست لو سونتر. الا ما درناش لو سونتر نقدروا يدير لنا لاكروشاج هنايا ولا يدير لنا لاكروشاج في الميليو ولا فاش كنفورسيو عليه لو سونتر دونك اوتوكاد تيعطينا ديريكتومون لاكروشاج في لو سونتر فوالا وكنبقاو غادي نرسموا البوليلين ديالنا ولا الليميت ديالنا ايتترا. الوغ كاين واحد لوتر بتيت استيس l'accrochage sur des points topo. C'est un élément ديال الكوفاديس. دونك اول حاجه شنو نديرو ان ديزاكتيفيو لاكروشاج ديال اوتوكاد ونبركو على البوطون F12 pour activer l'accrochage sur point topo ديال الكوفاديس. دونك لاحظوا معايا فاش نبرك على بوليلين نقرب البوان توبوغرافيك كيعطيني هاد لا بتيت فلاش. لاحظوا معايا كيعطيك واحد سيغتان بتيت فلاش. هاد لا بتيت فلاش كتعطيك لاكروشاج ديريكت sur le centre de point topographique. دونك كنبركو وكنبقاو غاديين باش نديروا لا ليميت ديال البوان كنليميتيو كنسيليكسيوني جوست لي بوان ديال ليميت اللي ما خصش الكالكول يفوتهم. دونك سي اون ميثود اللي هي ça prend du temps mais il donne des bons résultats. Donc j'ai travaillé plusieurs projets. Ça existe une méthode automatique pour dessiner هذاك les limites
يعني كاينه في كوفاديس. je l'ai essayé plusieurs fois mais il me donne des résultats qui ne sont pas exacts à 100%. Donc je préfère travailler avec cette méthode. Bon, ça prend du temps mais il donne des bons résultats. Donc غادي نمشيو ونحطوا الكونتور ديالنا بوين بار بوين بوين بار بوين بقاو غاديين بوين بار بوين. الوغ ها هو الكونتور ديالنا. دونك ونعاودوا لا ميم شوز. دونك هذا الكونتور درنا على لي بوين جوست اللي عندنا في الكالكول الكوباتور ديالنا. دونك هنا داك تنساليو الكالكول كيتسالى عندنا في 78 عاد كنعاودوا نرجعوا. دونك فوالا نعاودوا لا ميم بروسيدور اللي درنا في الاول بور لو كالكول ديال لي مينتي. كالكول دي مينتي كالكول دي 5 مينتي. مي سيت فواسي شنو كتزادنا هاد الفلتراج بلانيميتريك. هذيك لي شوز كلهم غادي نخليهم كما اختارينهم في الاول. جوست هاد البارامتر غادي نكوشيوه. الوغ نديرو هنا بيريمتر دومبريز وكنكليكيو هنا وكنسيليكسيونيو هاد البيريمتر ديالنا. اوكي ها هي الا ايتي سيليكسيوني. كنديرو اوكي كالكولي. فوالا. دونك كوم فو فوايي دابا هاد الكالكول ديال لي مينتي il représente la réalité. دونك تلاحظوا معايا ما بقاش كوفاديس كيدير لانتربولاسيون اونتر هاد البوان وهاد البوان. دونك كيتبع لا ليميت اللي عطيناه. دونك فوالا. Alors, on a calculé le modèle numérique terrain naturel. Maintenant, on va calculer avec la même méthode le modèle numérique de terrain après terrassement. On va le calque, on va les points de terrain naturel. On cherche le calque des points après, point après. Ok, غادي نطفيو عاوتاني ميم هاد لو سوكل. نخليو هاد لو سوكل ديال التيران ناتوريل. سي با لا بين نمسحو نديرو غير اونفير. هذا ديال التيران ناتوريل. دونك افيك لا ميم ميثود افيك لا ميم بروسيدور غادي نرسمو عاوتاني ان سوكل اللي غادي ليميتي لنا هاد لي بوين ديال ماشي ان سوكل بلوتو ان بوليلين اللي غادي ليميتي لنا هاد لا زون دو كالكول ديال لي مينتي ابري. دونك لا ميم ميثود غادي نديرو بالاحمر بوليلين. دونك فوالا طنطان ونشد بقى غادي كنبقاو غاديين مع لي بوين ديالنا. الوغ كنجيو هنا في الاخر كنديرو كلور باش يسدو. لاحظوا معايا هنا عندنا واحد ان بتي بروبليم. هنا نورمالمون ديما لو تيران ابري ولا لا ليميت ابري il doit être contenu في التيران ناتوريل. يعني التيران ناتوريل ديما يكون وسع. يعني اللوفي ديال التيران ناتوريل ديما يكون وسع من اللوفي ديال الطريق. مثلا الا كان الطريق فيها 6 متر التيران ناتوريل خصو يكون او موان بعدا واحد نقولوا 10 متر. يعني باش ديما هنا عندنا ان بتي بروبليم. الطوبوغراف فاش لوفا ما لوفاش هاد البوين هنا ديال التيران ناتوريل. الوغ جانا البوين ديال بحال هنا il y a manque ديال التيران ناتوريل. دونك هذا il va donner une petite erreur. نورمالمون خص التيران ناتوريل لاحظوا معايا يجي يكون داير بحال هكا. يعني ديما التيران ناتوريل يجي ولكن سي با ان غرون بروبليم حيتاش هاد يعني لا une petite distance. يعني il va pas influencer. Alors نكالكولي دابا لي مينتي ديال التيران ابري. كالكول دي مينتي. الوغ نجيو بالنسبه لي بوين ا بروندر اون كونسيديراسيون سي لي بوين ابري. هنا عاوتاني نسيليكسيونيو لي بوين توبو ابري. دونك عندنا 414 بوين. الفلتراج البيريمتر شوازيغ هاد المره غادي نشوازيو هاد البيريمتر الاحمر. داكوغ نيوري لي بوين نول كونفيغوراسيون جينيرال. نجيو هنا تي ان ما نديروش تي ان نديرو ابري. دونك ابري نجيو هنا اون فا ديسيني لي بيريمتر لي تريونغل. لي فاس نديرهم بالاحمر روج وحتى البيريمتر نديروه حتى هو بالاحمر اوكي داكوغ اوكي. تيقول لك عندك ان سومي دو بيريمتر سون بوين. يعني بارفو فاش كتكون كترسم داك البوليلين تقدر ما تجيبوش في لو سونتر. داكشي علاش قلت لكم داك لاكروشاج ديال كوفاديس لي امبورطون. هنا قال لنا بان واحد لو سومي ديال هذا البوليلين ما عندوش بوين. غادي نقلبوا عليه فين هو. ها هو فين جا. الوغ جا هنايا فين هو هذا نورمالمون واخا داكوغ. دونك غادي نانيليو. دونك ما غاديش يقدر يدير الكالكول حتى يكونوا لي سومي كلهم فين كان هنا كيلكو بار. هنا كيلكو بار فين هو
فين هو غادي يكون ندور عليه بهذا السيركل هو هذا. دونك كما كتلاحظوا هنا فاش كنت انا كنرسم البولينين يقدر جيت هنا باغ ايغور وحطيت ما حطيتش في لو سونتر ديال البوان دونك ما يقدرش يدير هو الكالكول. الوغ تو سامبلومون غادي نشدو هذا السومي ديال هذاك البولينين ديالنا نهزوه ونحطوه في لو سونتر. فوالا حنا حطيناه في لو سونتر ديال البوان. دابا ما غاديش يعطينا ليرور دونك كنديرو كوفاديس 3 دي كالكول ديمينتي كالكول ديسان ديمينتي. دونك كما قلت لك هنا غادي نخليو هادشي ابري نديرو هادي ابري دونك توت كلشي مزيان اوكي اوكي دونك ما عطاناش ليرور داكوغ ها هو ليمينتي. دونك فوالا ها ليمينتي ديالنا ابري تيراسمون وها ليمينتي الاخر افون تيراسمون. دابا نقدروا ندوزو الكالكول ديال الكوباتور. اول حاجه غادي نطفي هاد لي كالك ما غاديش نحتاجوهم غنخلي غير لاكس و التابيلاسيون. اوكي دونك فوالا ها هو الديسان ديالنا. لا بروميير ميثود كالكول سي لو كالكول بار بريزم. نمشيو للمينو كوفاديس 3 دي كالكول كوباتور بار بريزم اونتر دو زيمينتي دي بلي رومبلي. اول حاجه on va sélectionner le métier avant terrassement c'est-à-dire le métier terrain naturel ou après terrassement. on va cocher après terrassement ici. Donc نعطيو واحد هنا on doit cocher écrire un fichier récapitulatif afin d'avoir un justificatif de calcul. هنا نقدروا نعطيو un sous-titre للكالكول ديالنا مثلا chantier rabat par exemple. alors نخليو هنا calcul brut. بالنسبه للكوفيسيون دو كومباكتاج فوازونمون دونك on vous savez déjà يعني terrain après terrassement يعني son volume augmente et après compactage son volume diminue. C'est pour cette raison que chaque type de sol il a un certain coefficient pour prendre en considération l'effet ديال compactage ou foisonnement في الكالكول ديال التيراسمون. يعني par exemple إلا خدينا la roche le coefficient de foisonnement ديالها هو 1,6. يعني لا روش فاش après terrassement ديالها لا روش كيتزاد الفوليوم ديالها. Par contre, le coefficient de compactage est 1,1. L'argile, le coefficient de compactage 1,15. La terre végétale, coefficient de foisonnement 1,1. Donc, selon le type de sol اللي كاين في لا دوكيومونطاسيون دونك غادي تعطيو الكوفيسيون دو كومباكتاج والكوفيسيون دو فوازونمون. دونك نفترض انا عندي واحد لو سول اكس اللي الكوفيسيون ديال الفوازونمون ديالو 1,1 والكوفيسيون دو كومباكتاج نديرو مثلا 1,05 يعني ان سول اكس. هادو منين كنجيبو الكوفيسيون دو كومباكتاج جينيرالمون كناخذوهم من ليتود جيوتكنيك ديال لو سول سينون كنشوفو لا دوكيومونطاسيون. Alors, ok. Donc, avant de faire le calcul, on a fait le résultat graphique pour avoir un résultat graphique coloré. On coche هذه كيعطينا من بعد غادي تشوفوا هاد لي ريزولطا الدور الاهميه ديالها. تنديروا اوكي كيقول لك هنا لو كونتور ما تسيلكوش دير اونطري ديريكتومون اونطري اوكي فوالا ها هو هنا كيعطيك الكالكول. هنا الشونتي غابا كنجيو هنا اهم حاجه اللي كاينه هنا هو هاد لو بيتي طابلو اللي كاين في الاخر تيقول لك الديبلي عندك 14862 الرومبلي 2667 يعني التوتال ديال لي موفمون دو تير هو 17530. دونك هذا هو الكالكول بروت. الوغ في الريزلت هذا لو فيشي غادي خصنا نغارديوه. دونك في لي ريزلتا غرافيك كون فو فوايي هاد لي زون اللي بالصفر راه هي ديبلي ولي زون اللي عندنا هنا بالاحمر راه هي رومبلي كون فو فوايي. دونك هنا عندنا مثلا هنا عندنا دي بروفيل يكون عندنا دي بروفيل اون ديبلي. فاش كيكون الاحمر والصفر غادي يكون دي بروفيل ميكس يعني بارتيا ديبلي بارتيا رومبلي. وفاش كتكون الاحمر توتالمون يعني عندنا ان بروفيل كي اون رومبلي. فوالا هذه لا بروميير ميثود دو كالكول ديال الكوباتور اونتر دي زيمينتي. Alors maintenant, on va passer à la deuxième méthode, pardon. C'est le calcul de cubature par profil selon une longueur d'application fixe. Donc la première chose à faire, je vais essayer de faire les calques. Donc le calque des profils, alors voilà, notre axe il est isolé. Je vais le menu qu'on va dire 3D, calcul de cubature par profil entre les aimantés. Donc la première chose à faire, c'est de sélectionner l'axe en plan. Ici, on va sélectionner notre modèle numérique terrain avant terrassement. Ici, on va sélectionner modèle numérique terrain après terrassement. Là, pour longueur intervalle entre deux profils.
يعني كل ما كان عندنا هاد الانترفال مثلا صغير، كل ما كان عندنا ان نومبر امبورطون دو بروفيل، وكل ما كان لي ريزولتا ils sont proches à la réalité. par contre الا كان عندنا هنا هاد لونغور دابليكاسيون كبيره مثلا 20 غادي on va voir moins de profils mais les résultats vont pas être 100% proches de la réalité. Alors on va laisser ici cette case cochée afin d'avoir à la fin une feuille Excel récapitulative de calcul. Donc on clique OK. OK. Donc كما لاحظتوا le calcul de cubature par profil il prend pas en considération les coefficients de foisonnement. Donc on va essayer de comparer les résultats du calcul de cubature par profil avec les résultats de calcul brut. هنا عندنا الكالكول هذا الكالكول فوليوم كوريجي il prend en considération les coefficients de foisonnement et de compactage. Par contre ici non. Donc هنا غنقارنوا عندنا ديبلي 14701 ديبلي 14639 الرومبلي 2695 2700. donc les résultats sont bons. donc l'écart il est minime mais la réalité c'est le calcul brut. يعني le calcul brut il est plus proche de la réalité que le calcul par profil. دابا غادي نرسموا لي بروفيل ديالنا. غنمشيو لديسان دي بروفيل. دونك عندنا 56 بروفيل. ديسيني لي بروفيل. فوا كيقول لك سيليكسيوني هو غوش دو لا بروميير فو. ها هو الهو غوش. فوالا فوالا. On va attendre un petit peu. Et voilà, il a généré la feuille Excel. Il y a donc la feuille Excel fait les récapitulatifs des résultats, profil par profil. Nous parlons. Voilà les profils d'INA, les profils en déblé, le profil en déblé, profil mixte, profil en remblé. Donc les profils d'INA. Tabulation il y a dit. Donc il a la tour de la cotation. On va trouver, pardon, donc l'accrochage, paramètres, tout sélectionner. Et là, on va sélectionner l'accrochage. Donc là, on a bien le profil. Le profil, on a 5 mètres, 20 mètres. On a 20 mètres. 20 mètres. Longueur d'application, il y a 20 mètres. Donc il y a des 20 mètres. Donc entre profil et profil, toujours on va trouver 20 mètres. Il y a un petit voilà, voilà. Donc هذه هي la deuxième méthode. Donc غادي تبقى لنا la troisième méthode هي la méthode la plus importante. في هذه la troisième méthode غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا الكوباتور par profil ولكن selon les profils existants. يعني selon داك les profils اللي دارت عليهم الخدمه في الاول، يعني اللي دار عليهم البيريود ديتود la conception ديال la voie. دونك غادي نديزاكتيفيو هاد لي بروفيل اللي خدمنا بهم لا دوزيام ميثود. غادي يبقاو لنا نخليو غير لي بروفيل. دونك غادي نشوفو دابا كيفاش غادي نديرو داك الكوباتور مي توت اون ريسبكتون لا تابولاسيون ديال البيريود ديتود. هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه في الجزء الثاني من الفيديو اللي غادي نحاول نبوبليه لا سيمين بروشين ان شاء الله. هو هذا. الا كان عندكم شي تساؤل شي ملاحظه دي كريتيك حاولوا تراسلوني في لي مايل ديالي اللي غادي نخليه تحت الفيديو. وشكرا على المتابعه.